مرحبا شباب، شلونكم؟ اليوم عندنا شرح جديد من قناة الرحال. إذا تلاحظون هذه ماكينة لحام من شركة توتل. إذا تلاحظون هذه الماكينة من الداخل، هذه هي من الداخل، وهسه راح أشغلها أمامكم وتلاحظون المشكلة الخاصة بيها. وهذه أمامكم شغلناها. إذا تلاحظون هذه الماكينة ما جاي تشتغل. إذا تلاحظون ماكو أي إشارة تدل على أنها شغالة. إذا تلاحظون هذا على السيريز، أيضا هذا على السيريز ماكو دلالة على أنها شغالة هذه الماكينة. هاي الماكينة من أفضل الماكينات الموجودة من شركة توتل. إذا تلاحظون هذا الحجم مالتها، إذا تحبون تشترون اشتروا هذا الحجم، لا تشترون الحجم يعني حجم أصغر من هذه بشوية. هذا الحجم كبير أفضل، حتى بالصيانة أفضل. فحبيت أنوع على هالموضوع. وهسه أمامكم فحصناها طبعا هذه الماكينة ما اشتغلت. نبدي نفحص معاكم قطعة قطعة. هسه إذا تلاحظون هذا الجهاز من شركة أسوار، خلينا على اليمين إذا تلاحظون على هذا إشارة الصوت، إشارة الصفارة إذا تلاحظون، أو يصيحوا للبزر. هسه نبلش وياكم شوية شوية. نفحص هذا الموسفيت بالبداية. بهالطريقة هذه. طبعا ماكينات اللحام شوية صعوبة الصيانة مالتها بسبب يخلون عازل على الماكينة، فانت من الصعب انه تجي تفحصها بسهولة. يعني صعوبة بالفحص بسبب العازل الموجود عليها. اذا تلاحظون انا ما جاي اقدر افحصها هسه، بس يعني كنتيجة هسه على العموم هذا الموسفيت ما بيه شي، وهذا الموسفيت ايضا هم ما بيه شي. طبعا فحصنا الماكينة بالكامل. فحصنا الماكينة، اذا تلاحظون فحصنا موسفيتات الماكينة وما بيه كل مشكلة. يعني الموسفيتات شغالات الخاصات بهذه الماكينة. هسه اذا تلاحظون هسه شوية راح نكمل فحص ونرجع لكم. ابقوا ويانا. رجعنا لكم بعد ما وجدنا انه هذه المقاومة اذا تلاحظون هي مضروبة بهالشكل هذا. اذا تلاحظون مضروبة. جبنا وحدة جديدة. اذا تلاحظون هذه بدلناها، وهسه امامكم جاي نكمل اللحام الخاص بها ونشغل امامكم. وان شاء الله هي هاي المشكلة الخاصة ماكينة اللحام من شركة توتل. ان شاء الله هي هاي المشكلة. ما نريد نغير بالفيديو امامكم كله اول باول. بس احنا وقفنا الفيديو ورجعنا لكم حتى وفحصنا الماكينة بالكامل حتى نعطيكم شغلة كاملة وشغل جاهز. اذا تلاحظون هذه المقاومة هذا مكانها، تقدم لهنا بعد، قرب بعد زايد. هذا مكان المقاومة وهذه هي المقاومة هنا تعال يمي. طبعا جبت منها قطعتين. اذا تلاحظون هذه هم شغالة جبناها جديدة، وهذه العاطلة. هسه امامكم راح نفحصها وراح نشوف.
اول ما نشيتها على السيلز. شباب انتبهوا لهاي الفقرة انه تحصلون على السيلز. يا الله هسه اشتغلت الماكينة بالكامل. بعد ما شدينا على السيلز نربطها على الوطني. نجي هاي امامكم على الدي سي، خلينا على 600 وجينا فحصنا امامكم. طلع عندنا المؤشر 73. هاي امامكم. هسه راح نطفيها. وصلنا لنهاية الشرح. لا تنسون تدعمونا بلايك للفيديو والاشتراك بالقناة، وارقام مرشد الصيانة موجودة بالصورة الخلفية للقناة. واي استفسار او سؤال عندكم كتبوا لنا بالتعليقات رأيكم حول هذا الموضوع. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.